الأخطبوط الروسي، سلاح بوتين الصامت في حرب أوكرانيا. في أكثر الأماكن أمناً وسط الحراسة الأمنية، في غرفة فندق أو على سرير نوم، وحيث لا يتوقع أحدهم أن يؤخذ غدراً، قد تتعرض أرفع الشخصيات الغربية المناهضة لبوتين للقتل. في مبنى حلف الناتو أو البنتاغون، في أروقة المؤسسات المرموقة، وفي مكاتب الرئاسة، وبأدوار ومناصب قيادية، يتجول جنود بوتين ومنهم دون أن يعلم بأنه مجند لجهاز الاستخبارات الروسي، ينفذون مهاما تصب في مصلحة الدولة الروسية ويسربون مخططات الأعداء. وعلى هذا الأساس يتحرك بوتين ويفاجئ الخصوم. سلاح لا يمكن تحديد نشاطه ولا كشف أفراده ولا توقع تحركاتهم. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو لمحة عن الاستخبارات الروسية ودورها في الحرب الأوكرانية وإفشال مخططات الناتو. KGB تأسست وحدة الاستخبارات المركزية للاتحاد السوفيتي في العام 1954، وأعلن عن حلها مع تفكك الاتحاد السوفيتي، وكان ذلك الإعلان صحيحا وغير صحيح في آن واحد، فقد تم بالفعل فك ارتباط أنشطة وحدة الاستخبارات KGB بأجهزة الدولة المدنية والداخل الروسي، وفي ذات الوقت توجهت للعمل لمصلحة الأمن الروسي خارج الحدود. خلال فترة النشاط خدم في جهاز الاستخبارات أكثر من 580 ألف عنصر من أمهر الاستخباراتيين وأكثرهم كفاءة، وقد قيل أن عدد المخبرين والأعوان تجاوز 1,000,000 كأكبر وحدة استخبارات حول العالم وأكثرها خطراً. إدارة بوتين المباشرة. بعد هزيمة ألمانيا في الحرب العالمية الثانية، قسم الحلفاء العاصمة برلين إلى 4 مناطق نفوذ، وأصبحت عاصمة النازية برلين عاصمة لأجهزة الاستخبارات الدولية. ساهمت الولايات المتحدة وبريطانيا وفرنسا بتأسيس الحكومة الاتحادية في ألمانيا الغربية، وساهم الاتحاد السوفيتي بتأسيس الحكومة الديمقراطية في ألمانيا الشرقية. ونتيجة للحرب الباردة بين المعسكرين الشرقي والغربي، تحولت برلين إلى ساحة للعمليات الاستخباراتية بين الخصوم. وحتى انهيار جدار برلين، كان بوتين عميلا للKGB يترأس وحدة العمليات في ألمانيا الشرقية، والتي عاد منها إلى روسيا معلنا نهاية عمله الاستخباراتي، وبدأ مشواره في الحياة السياسية. لكن ما خفي أعظم، فعلى الرغم من إعادة تسمية الKGB باسم جهاز الأمن الفيدرالي لروسيا الاتحادية وتسمية رؤسائه ومعاونيهم، إلا أن الجناح المسؤول عن النشاط خارج الحدود لا يزال مرتبطا بالرئيس فلاديمير بوتين حتى اللحظة. وقد أشارت تسريبات لمجلة دير شبيغل الألمانية في عام 2004 أن بوتين يشرف بشكل مباشر على مهام الاستخبارات الروسية في دول أوروبا الغربية كافة، وبريطانيا وكندا والولايات المتحدة. حجم الخطر. على الجانب السياسي، لعبت الاستخبارات الروسية دورا هاما في إيصال سياسيين مقربين من حكومة فلاديمير بوتين من كافة دول العالم إلى مناصب رفيعة. أشهر تلك العمليات وأحدثها كان ما كشفته صحيفة واشنطن بوست عن دور الاستخبارات الروسية في فوز الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بانتخابات الرئاسة عام 2016، كما أنها تدخلت إلى صالحه مرة أخرى في انتخابات الرئاسة الأمريكية 2020 التي جرت بشكل إلكتروني نتيجة جائحة كوفيد-19، حيث رصدت هجمات هاكرز روسية منها ما نجح في تزوير نتائج الانتخابات في بعض الولايات الأمريكية. وفي العام 2012 قدم حزب UMP الفرنسي اليميني وثائق تثبت تورط الاستخبارات الروسية في تزوير انتخابات الرئاسة الفرنسية وتقديم الدعم المالي والسياسي والدعائي للرئيس الأسبق فرانسوا أولاند. وليست فرنسا والولايات المتحدة إلا مثالا على حجم خطر الاستخبارات الروسية في عالم السياسة. على الجانب العسكري، ساهمت الاستخبارات الروسية في كسب الجيش الروسي للعشرات من المعارك والحروب في أفغانستان والشيشان، لكن في عهد الرئيس بوتين
حققت الاستخبارات الروسية عبر ما يعرف بلجنة المصلحة الروسية المتبوعة لها بوقف تمدد الثوار في الجغرافيا السورية. فبعد أن كانت تسيطر قوات بشار الأسد على 18% من سوريا، تدخلت روسيا عسكريا واستخباراتيا وضغطت على حلفاء وداعمي فصائل الثورة في ملفات متشابكة، حتى أصبحت قوات الأسد وروسيا تسيطر على نحو 72%. ليس ذلك فحسب، الاستخبارات الروسية سرقت نماذج تصنيع المقاتلة الهندية JF-17 في العام 2005، كما سرقت نماذج تصنيع قنابل حرارية من فرنسا في العام ذاته، إضافة لسرقتها تقنيات من الطائرات الشبحية الأمريكية، على وجه الخصوص الطائرة F-35، إضافة لسرقتها شفرات تشغيل بطاريات باتريوت التابعة لحلف الناتو من الأراضي التركية في عام 2012، مما أجبر قيادة قاعدة أنجرليك على سحب البطاريات الدفاعية ونقلها خارج تركيا. على الجانب الاقتصادي، في العام 2020 تعرضت أسواق منطقة الخليج العربي والشرق الأوسط وأسواق الشركات النفطية حول العالم لأكثر من 150 مليون هجمة إلكترونية مصدرها روسيا، أدت إلى تراجع التداول بنسبة 8%. وفي العام 2013 تعرضت بورصة طوكيو لهجمات سبرانية اكتشف فيما بعد بأن مصدرها الاستخبارات الروسية، أدت إلى إغلاق سوق الأوراق المالية عدة مرات خلال شهر واحد، وألحقت بها خسائر تقدر ب30 مليار دولار. تقف الاستخبارات الروسية خلف الهجمات على أسواق المال بالتوازي مع تراجع أو تحسن الأسواق الروسية. ساهمت هذه الهجمات منذ تولي بوتين السلطة إلى جعل الأسواق الروسية أكثر قوة وأمانا، وبالنتيجة أدت إلى رفع الناتج القومي الروسي من 1.6 تريليون دولار في العام 2000 إلى 2.4 تريليون دولار في العام 2021. الKGB والتكنولوجيا. استغلت استخبارات بوتين التكنولوجيا الحديثة بشكل قذر للغاية، حيث تبلغ حصة روسيا من عمليات الهاكرز والهجمات السبرانية الضارة بالأنظمة الأمنية نحو 81% من عمليات القرصنة حول العالم، محتلة المرتبة الأولى في هذا الجانب. الهجمات السبرانية المركزة قد تؤدي إلى إفلاس دولة ما وانهيارها في حال استهدفت القطاعات التجارية والبنوك، وقد تمحو مدنا بأكملها في حال عبثت بمفاعلات الطاقة وحرضت أنشطتها، وقد تشعل فتيل حرب بين دولتين أو أكثر في حال هاجمت مواقع عسكرية أو منظومات رادار. كل تلك الجرائم وغيرها تحدث عن بعد دون دليل ملموس يدين هذه العمليات مجهولة الهوية، ولن تجد الاستخبارات الروسية وسيلة أفضل من التقنيات الحديثة لتخفي جرائمها وتفلت من العقاب. وبلغ معدل الهجمات السبرانية الروسية في عام 2020 أكثر من 1.8 مليون هجمة يوميا، تستهدف كل شيء حول العالم إلا روسيا. الKGB والحرب الأوكرانية. بعيداً عن حجم الخسائر العسكرية التي تكبدتها روسيا خلال غزوها لأوكرانيا، نجحت القوات الروسية في تحييد كافة الدفاعات الجوية الأوكرانية ومنظومات الرادار عن طريقها قبل وأثناء بدء الغزو، عن طريق عملاء الاستخبارات الروسية والجنرالات الموالين للسوفيات في الجيش الأوكراني. ولولا أن تلقت أوكرانيا دعماً عسكرياً غربياً وبالتحديد صواريخ ستينجر، لكانت عملية السيطرة على كييف لا تستغرق إلا سويعات. كما أن عملاء الاستخبارات الروسية في أوكرانيا عملوا على تقديم المعلومات العسكرية واللوجستية للقوات الروسية، مما أدى لانهيار الدفاعات الأوكرانية بشكل متسارع في مقاطعتي خاركيف وسومي. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بالعمليات الاستخباراتية الروسية؟ وهل تعتقد أن بوتين سيلجأ إلى تنشيط خلايا استخباراته في دول حلف شمال الأطلسي لإلهائهم في أزمات داخلية؟